كرواسون بطريقة سهلة جدا وبسيطة، والطعم رهيب، قطنة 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 وهشة ورهيبة. ممكن تحشوها أي حشوات انتوا بتحبوها. أنا هاخد لكم المقادير كلها. أنا بدل الكوب الموية والمعلقتين لبن بودرة استخدمت كوب بتاع حليب دافي. تمام. بخلي العجينة كده ترتاح وحد ما تخمر. ده بكون شكلها بعد 45 دقيقة. بعدين بطلع منها الهواء وبخدها تاني وبفردها على شكل دائرة وأقسمها على 4 أجزاء. ممكن تقسموها 3، ممكن تقسموها 5، ممكن تقسموها 2، على كيفكم. كل دايرة بفردها بالنشابة عادي وبمسحها بزبدة، ممكن تمسحوا بزيت ما في مشكلة. وبعدين باخد التانية بفوقها أفردها وامسحها بزبدة، والتالتة نفس الفكرة. وبعدين الرابعة، وخليها ترتاح تاني زي 30 دقيقة. يا جماعة طبعا أخيرا رجع لي شغف المعجنات. أنا ما بحب أشتغل المعجنات، لكن لما أشتغل المعجنات بكون مستمتعة شديد. ففجأة كده حسيت إنه لا، أنا عايزة أرجع تاني. بعدين بطبقهم كده على 4 ولفهم تاني على شكل دائرة، وخليهم ترتاح زي ما قلت لكم نص ساعة. تاني فردتها. هنا بتفردوها على قدر ما تقدر، يعني لما تبقى شوية دايرة كده كبيرة، بعدين بقسمها كده زي البيتزا على مثلثات. عايزين تصغروا مثلثات هتطلع لكم كرواسون صغيرة، عايزين تكبروا مثلثات هتطلع لكم كبيرة. انا حشيتها كيري وحشيتها سجق، ممكن تحشوها شوكولاتة، ممكن هوت دوغ، ممكن لحمة مفرومة، جبنة اي نوع، خضار على كيفكم. بعد ما طلعت طوالي بغطيها ومسحتها بحبة زبدة وبس تبقى جاهزة. طبعا الخليط اللي بنمسح به هو خليط بتاع بيض، وانا باخد حتى حبة نسكافيه. ما قادرة احكي لكم حلوة كيف. بالعافية عليكم.